مساء الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم رح نجهز ملابس المدرسة بكرة. طلعوا أول إشي شو رح نجهز. طبعا بكرة عندنا مسرحية، بدي أكون مكشخة، وعندنا كمان رياضة. تمام يا جماعة، يا جماعة طلعوا أول شي الحجاب يعني، فراح أسوي لفة جديدة بكرة، بسوي لكم إياها الصبح، إنه أصلا إنه مسائي مش صباحي. فالمهم أول إشي الإشار، تمام؟ أول شي حلبس الإشار، تمام؟ الحجاب يعني، وراح ألبس كمان هدول الجرابين، طلعوا أحلاهم. ثانية، طلعوا هدول الجرابين. ترى ما بعرف شو تحكون بلدكم، ترى أنا عندي كمان اسم تاني بس ما بقدر أحكي قدامكم. المهم يا أخي افلت سكمك بسناني، يا أخي افلت يا أخي، بده الصعوبة أخيرا. طبعا في خيط لازم أكيمه، في هون خيط بعدين ما في. تمام، شوفوا ما أحلى الشكل، cute يا ربي cute. طلعوا كمان نفسه ترى cute cute يا ربي cute. تمام، هاي جربين. ترى أنا مسائي بس بحضر هسه معكم عشان يعني يكون أسهل. خليني أطلع البلوزة وأرجع لكم. ترى حاطولي الأواعي العادي، إنه مش ضروري إنه علينا رياضة ومعلش الرياضة مش مهم أصلا. تمام يا جماعة، فرجيكم إياها، هيها. طلعوا أحلاها cute والله، أقسم بالله cute. قديش الساعة؟ والله 104 تيتلي. شو ها؟ هاي شو ها؟ ما أدري. المهم يلا، حلوة صح؟ فبدي أطول البنطلون، أطول البنطلون وأرجع لكم. أقسم بالله يا جماعة، أقسم بالله إنه هذا أمي غسلت لي إياه يوم الخميس، تمام؟ ومبارح الجمعة كان عندنا مشوار بعيد، وأنا أقسم بالله ما رضيت ألبسه علشان لبست في واحد زيه بس لون أسود. أقسم بالله والله إنه كان في عندي واحد أسود بس ما لبسته علشان أورجيكم إنه هذا يكون لابق على البلوزة، تمام؟ إنه بنطلون أسود ما بيلبق، تمام؟ فكنت خلاص بدي ألبس هذا وخلاص. فبس يعني شوفوا أحلى. أنا شو عجبني فيه؟ طلعوا يا جماعة شو عجبني فيه. هون في رسمة، طلعوا استنوا، هون في رسمة، تمام؟ هيها ترى في منها كمان، هي كمان، هي كمان وحدة. ترى هدول والله رسمات. هون كمان في على الجهة الثانية. دقيقة، ترى والله هي الرسمة. روح إيش تاني؟ ما ضلش. تمام، والله ما أحلى والله cute. ترى هذا مش للولادي، ما تحسبوا للولادي، ترى هذا أنا جبيته من دراغمة، والله مش ولادي. تمام، فعلى طول الكنطة تاعت الحجاب، تمام؟ هاي الكنطة، اصبر. طيب تطول شلحة، تمام؟ طبعا ما راح اوريكم الشلحة، انتو اصلا عارفين الشلحة انتو. فراح العطر انه راح ارش منه، انه كتير ريحته حلوة ترى والله. هاي رسمة يا اخي بق طلعوا هاي الرسمة. والله كزاز، والله كزاز، لو رميتها على الأرض والله أبوي كسرني. هاي بدينارين والله. طلعوا والله جبتها من خالتي، ترى خالتي بتبيع، تمام؟ فهاي بعتتني إياها، هي أصلا بتلات ليرات بس عشاني بعتني إياها بليرتين، تمام؟ و. وبدي اجهز ملابس كمان عشان بدي اتحمم هسه. يلا تعالوا اوريكم، راح اطول البلوزة وافرجيكم. طبعا عشانكم بس، عشان انا بحبكم اقسم بالله راح البس هاي البلوزة. طلون هاي اصلا العطلة، قصدي الطلعة، بس عشان بحبكم حلبس هاي عشان كنت مكشخة اليوم يوم اتحمم. طلوا يعني حتى مكشخة زي هيك، طلعوا زي هاي، طلعوا مكشخة من هون، زي هاي، بس لون الوردي والرسمة غير كمان. شوفوا شو ما بيختلف، اقسم بالله ما بيختلف. فهي هاي، وبدي اطول شو اسمه؟ بدي اطول البنطلون. ترى اي يعني اي بنطلون، ترى اي بنطلون تشوفيه بالخزانة بطولي عادي، عادي اي لون، المهم تكون مكشخة وكذا مرتاحة. ها شوفي الرسمة، ترى من جنب بس بتبين الرسمة، الرسمة ما بتبين من هون، بس بتبين من هون، شايفين؟ ما بتبين هيك ولا هيك، بتبين الطرف، شايفين؟ طيب وش كمان؟ بدي طول شلحة، ترى في شو بس ما احكي، بدي طول شلحة. تمام تمام طولت، بس ما حفرجيكم انه برضو اصلا انتو عارفينها. برضه رشنا العطر نفسه. ترى في عندي عطر تاني بس تقريبا ذا، بس هذا انا ما بستخدمه غير بس بالاعراس. والله ريحته حلوة. هذا كمان يعني شو بدي اوريكم كمان اشي يا جماعة، انه اقسم بالله لسه امبارح جايبيتها من خالتي برضو كمان. شايفين؟ هذا فسيل الشفايف وهذا الرموش، شو تسموه انتو؟ ومن انا بس ما بفهمش هدول الاشياء. طبعا يعني عارف من الكل بيعرف حمر شفاف. يا رب ما تتكسر يا رب. لا لا بخير بخير ماشي، شوفوهم بخير. تمام يا جماعة. وفي كمان عندي كمان حمرة، تمام، بس هيك قربت تخلص، راح اعطيها لاختي الصغيرة. تمام. فبدي كمان شو بدي كمان؟ بس تمام، بس هذا هو. فيلا بحبكم. ترى من قبل شوي اقسم بالله قبل 4 ساعات صورت كيف بحضر الشيء المدرسة، وكمان حضرت لكم هدايا لصديقتي من المدرسة، طلبت مني هدايا فعملت لها. تمام، اي حدا بيطلب مني هدايا احكوا في الكومنتات. تمام، طيب بس هيك بحبكم، يلا bye، بعشقكم والله بعشقكم، bye.